عطبت وما اجوا. عمي باوع النار جواها صار. شوف عطبت وما اجوا. خابرتهم؟ هذا هم غير طلعوا. صار ساعة باب الاطفائية، ساعة ضبط الاطفائية ما تجي. عطبت السيارة وماكو الاطفائية، صلوات جو صلوات من قبة السيارة. من قبة احترقت نار فرد نوب يلا يجوا. راح تنفجر السيارة وهم ماكو. يطلع حجي، يطلع لقدام شوي، اطلع. اطلع من الحريق. صار قبت جوا قل له جواها. والله مهزله. شوف الدخان. مأساة يعني.